بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد، يا سابق كل فوت، يا سامعا لكل صوت قوي أو خفي، يا محيي النفوس بعد الموت، لا تغشاك الظلمات الحندسية ولا تشابه عليك اللغات المختلفة، ولا يشغلك شيء عن شيء، يا من لا يشغله دعوة داع دعاه من السماء، يا من له عند كل شيء من خلقه سمع سامع وبصر نافذ، يا من لا تغلطه كثرة المسائل ولا يبرمه إلحاح الملحين، يا حي حين لا حي في ديمومة ملكه وبقائه، يا من سكن العلا واحتجب عن خلقه بنوره، يا من أشرقت لنوره دجى الظلام، أسألك باسمك الواحد الأحد الفرد الصمد الذي هو من جميع أركانك، صل على محمد وأهل بيته، آمين رب العالمين.